بونجور مي زيليف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك في هاد لا فيديو كيف ما كتشوفوا غادي تكون مراجعه شامله للامتحان. بزاف اللي غادي يدوزوا امتحان ورا العطله، يعني ديال الامتحان الاول ديال لا كومبريهنسيون، يعني النص ديال لونغ، النص والاسئله. دونك هنا في هاد الفيديو غادي ندير لكم مجموعه ديال التمارين ديال الدروس كامل اللي قريتوهم. يعني كل درس مثلا فيه جوج طرق ولا ثلاثه ديال التمارين اللي ممكن يتحطوا. يعني لو ما حط لك بالطريقه غادي يحط لك بالطريقه هذه، وإلا ما حط لك بالطريقه يحط لك بالطريقه. يعني غتكون جميع التمارين اللي ممكن يتحط لكم. ومن بعد غادي ندوزو للانشاء لا برودكسيون، كيفاش نخدم معكم لا لتر، يعني نشوفوا كيفاش نخدموا لا لتر دانفيتاسيون. يعني ورا العطله هذا هو الامتحان اللي غادي يكون، ومن ثم غادي نكملوا الدروس باش نبداو نوجدوا الامتحان الموحد اللي عندكم ديال المحلي. دونك حنايا في الدوره الاولى ما عندناش دروس بزاف، ولكن كيتحطوا التمارين متنوعه. اذا نشوفوا هذا التمرين الاول هذا. قال لك ان فيس demande à son père، طلب من الاب ديالو l'autorisation، الاذن pour aller voir un match de football. طلب من الاب ديالو واحد الفيس، يعني واحد الدري، طلب من الاب ديالو l'autorisation. هذا اين درس؟ هذا الدرس ديال demander، يعني demander une autorisation، accepter refuser. باش كتوافق كتقول وي داكور بيان سور، كترفض كتقول نون جو نو بو با، جو ميكسكوز ديزولي. ملي كتدوموندي كطلب كتقول اسكو جو بو، واش نقدر، بويج. يعني عندنا واحد العبارات عندكم هادو ما خصكم تكونوا حافظينهم، عندكم في الطابلو، يعني في الجوغوتي عندكم في الطابلو ديال هذاك الدرس ديال دوموندي اكسبتي ريفوزي. اذا دابا قال لك ان فيس طلب لوتوريزاسيون باش يمشي يشوف واحد الماتش. كو لوي ديراتيل، اش غادي يقول ليه؟ يعني هو عطاك وضعيه، لك واحد الدري ما يطلب الاذن من با باش يشوف ماتش. ها هو دابا في هذا الاول اللي درت لكم اطار قال لك كو لوي ديراتيل. اذا اش يقول ليه الا بغى يمشي يشوف ماتش؟ شنو يقول ليه؟ يقول له مون بير سيل فو بلي اسكو جو بور. يعني يعطي واحد الجمله اللي يطلب منه الاذن باش يخرج يشوف ماتش. الدري يطلب الاذن، ملي يبغي يطلب الاذن شنو يقول باش يبدا في الطلب؟ يقول اسكو. اذا نديروا العباره ديال اسكو، ها هي مون بير اسكو جو بو aller voir un match. وكيقول pour aller voir un match. انت شنو قال لك كل واحد يغاتيل؟ اش يقول لي؟ يعني شنو يطلب؟ وهاد التمرين هذا كيتعطينا على شكل طابلو ديال سيتياسيون انونسي. حتى هو راه عطيه لكم في هاد لا فيديو هذا باش كلشي تكونوا فاهمين الامور كامله. دونك انا ندوزو الثاني دابا. شنو عندنا في بي؟ قال لك سي لو بير اكسبت، الى الاب وافق، اكسبت كو ديراتيل، اش غادي يقول لي؟ يعني هو يقول له بابا عافاك نمشي نشوف ماتش، اسكو جو بو الي فوار ان ماتش. قال لك سي اذا لو بير اكسبت، الى وافق، شو يقول لي؟ لا شي واحد وافق شو كيقول؟ وي. دونك شنو يقول لي؟ وي بيان سور. عطاتو واحد العباره ديال الموافقه. عندنا اكسبت، قال لك الاب اكسبت، عندنا عباره الموافقه وي بيان سور تو بو الي فوار لو ماتش. شوفوا دابا سي. قال لك سي الغوفيز جونتيمون، الى رفض كو ديراتيل. الى الاب رفض دابا شنو يقول له نو. اذا نو ديزولي، يعني يعطيه عباره ديال الرفض، tu ne peux pas aller voir un match. هنا شنو عندنا في السؤال؟ كومبليت لو طابلو سويفون. عندنا هاد الطابلو هذا غادي نعمروه به. عندنا هاد الجمل هادو ا و بي و سي، غادي نعمروهم في الطابلو اللي تحت منهم. يعني ا، الطابلو اللي تحت منهم شنو فيه؟ فيه انفيتي، اكسبتي، ديكليني. شنو كنقصدوا بهذا الشيء؟ الاستاذ يعطيكم بحال هكا، يعطيكم جمل ويقول لكم ديروهم ليا في هذا لو طابلو هذا. انفيتي يعني دعوه كتعرض على شي واحد، يعني غنقرا في داك الجمل ا بي سي ونشوف فين هي الجمله اللي هي كنعرض بها على شي واحد. هذا اين درس؟ هذا الدرس ديال انفيتي اكسبتي ريفوزي. عندكم جوج دروس كيتشابهوا، عندك ديال دوموندي اكسبتي ريفوزي، دوموندي اللي كتطلب الاذن، موافقه الرفض، وعندك ديال انفيتي كتعرض الموافقه الرفض. علاش عندنا هاد جوج دروس؟ حيت حنا قرينا جوج ديال لا لتر. لا لتر دوتوريزاسيون عطاونا الدرس ديال دوموند، حيت في الاول قرينا دوموند دوتوريزاسيون، وقرينا لا لتر ديال انفيتاسيون وعطاونا الدرس ديال انفيتي. اذا دابا انا نقرا الجمل ونرتب. الا كانت الجمله في انفيتي نحطها في انفيتي، كانت موافقه نحطها في موافقه، كانت ديكليني هي الرفض ريفوزي نحطها في الرفض، باش نعرفهم من خلال العبارات ديالهم. نبداو بالاولى. دونك نقرا الاولى. جو فو remercie pour cette invitation. كنشكرك pour على هاد l'invitation. Mais je suis très occupée. انا اوكيبي مشغوله. اذا انا ملي كنقول لشي واحد شكرا ولكن انا مشغول، اذا شنو واش وافقت ملي كنقول مي ولكن جو سوي اوكيبي انا مشغوله؟
هذه يعني شنو كتعني؟ كنعني رفضت. اذا فانا نحطوا هذه الجمله نحطوها في الخانه ديال الرفض اللي هي الثالثه ديكليني. دونك نتوما في الامتحان غتكتبوا جمله كامله. انا نحط لكم غير الرقم حيت ما عنديش هنايا لي سباس فين نكتب، ولكن الامتحان ما نحطلوش الرقم على حسب شنو بغى لكم الاستاذ. voudriez-vous boire un verre de thé؟ voudriez-vous واش بغيتي تشرب كاس اتاي؟ اذا انا ملي كنقول شي واحد voudriez-vous يعني tu veux واش بغيتي، يعني كنعرض عليه. يعني هذه نحطها في الجهه ديال انفيتي من خلال العباره ديال voudriez-vous. هذه راه كتعني انفيتي. ملي كنبغي شي واحد كنقول له voudriez-vous، هذه لا فيرسون سوجي يعني vous voudriez يعني aller avec واش تبغي تمشي معايا السينما، vous voudriez aller avec moi au cinéma. دونك انا باش نعرض لشي واحد كنديرو ديك العباره ديال بحال جو تانفيت. كنعرض عليك جو تانفيت، ما كايناش غير جو تانفيت، كاين بزاف. دونك عندنا هاد العباره فودغيفو خصكم تعقلوا عليها. هذه اللي حطها لكم استاذ في الامتحان راه كتعني انفيتي. سي اللي بقات لينا سي اون بون ايدي، فكره رائعه. ملي كيقول شي واحد يلاه نخرجوا لهذا شنو كتقول له؟ فكره رائعه، سي اون بون ايدي. الا قلتي بون ايدي شنو كتعني؟ رافض، كتعني عجباتك الفكره. اذا شنو هذه؟ اكسبتي. شوفوا معايا دابا التمرين الاخر وركزوا مزيان في السؤال. قال لك اسوسي يعني ربط شاك فورمول كل عباره ا سون ديستيناتير. تربط كل عباره، عطاونا هنا جوج ديال لي طابلو، غنربط كل وحده مع الديستيناتير ديالها. يعني هنايا هذا اين درس، هذا غيوريونا داكشي لي فورمول دابيل. ملي كنبغي ندير عباره النداء في الرساله ديالي فورمول دابيل الا كانت اداريه شنو كنكتب؟ واش كنقول مدام، كنقول مسيو، كنقول بونجور، شير امي. يعني حنا نشوفوا على حسب. وعندنا لي فورمول دو بوليتيس باش كنبغي نسالي الرساله ديالي شنو كنقول. يعني في الاداريه كنكتب واحد الجمله طويله فيها احترام، وفي الرساله الشخصيه عادي ممكن نقول او ريفوار، باي، ا بيانتون، ا بلوس، اتسيتيرا. دونك نربطوا هاد لي فورمول، هاد العبارات هادو لي فورمول يعني avec mes salutations respectueuses amicalement à bientôt. هادو عبارات فيهم ديال بوليتيس، فيهم ديال انا عندنا غير بوليتيس بعد ما كيكون ديال الفورمول دابيل. هنا عرفتهم بهادو بالديستيناتير ديالهم يعني بشكون المرسل اليه، يعني هذه اللي من ارسلتها انا. اذا نبداو بالاولى avec mes salutations respectueuses يعني احتراماتي. انا نمشي نكتب مع الام ديالي غنقول ليها avec mes salutations respectueuses. دونك غنكتبها لماما ما نكتبهاش ليها، غنكتبها للديريكتور، غنكتبها للشيخ امي. اذا هذه انا كنقول avec mes salutations respectueuses يعني هذه بالاحترام منصيفطها للديريكتور. الثانيه اميكالمو يعني بصداقه جايه من امي اللي ما نصيفطها شير امي. و ابيانتو عاد نصيفطها لماما حيت ميمكنش اميكالمون نصيفطها للام ديالي يعني هي ماشي صديقتي. هنا ابيانتو نكتبها مامو. يعني هي عبارات فورمول دابيل كنصيفطوهم للشخص المناسب. هذا الدرس ديال هذا ماشي درس وانما قريتوه في لاليتر لي فورمول دابيل، وعاد قريتوه في الدرس ديال لونغ ديال شنو هما العبارات اللي كنصيفطوهم في لاكارت دانفيتاسيون. المهم حنا نشوفوا هادشي كامل هنايا. ندوز دابا لهذا اللي ما كيفهموش بزاف. كنلقى في لي كومونتير انكم راه ما فاهمينش الطابلو هذا. دونك كتحاولوا تركزوا معايا في الطابلو ديال السيتوياسيون انونسي حيت حتى نهار المحلي راه يكون عندكم. هذا اول حاجه كتحط في المحلي هو الطابلو ديال السيتوياسيون انونسي. نتوما ما كتقراوش في ليفر، كتقراو غير الدرس، ولكن التمرين ديال الدرس هو هذا. التمرين عباره عن طابلو سيتوياسيون انونسي زائد طرق اخرى. اذا دابا شوفوا معايا. عندنا قال لك tu acceptes توافق tu acceptes l'invitation de participer à un tournoi de football. السيتوياسيون هي كيعطيك واحد الوضعيه انت خصك دير فيها انونسي. شنو هي انونسي؟ هي جمله. قال لك tu acceptes انت قال لك توافق على الدعوه l'invitation de participer تشارك لان tournoi de football يعني واحد التورنوا ديال الفوتبول. قال لك انت غتوافق. اذا جا سولك صاحبك وقال لك واش تشارك هذه قال لك انت تو اكسبت، عطاك وضعيه شنو فيها السياسه وقال لك انت تو اكسبت توافق تلعب. اذا شنو غتقول لك انت غتوافق في انونزي؟ شنو غتقول فمك؟ شنو يخرج الا كنتي انت غادي توافق؟ هي تقول وي. دونك هي هذه الا كنتي غتوافق شنو غتقول؟ وي جاكسبت. قال لك تو اكسبت قول لهم وي جاكسبت. المهم عباره ديال الموافقه. وي جاكسبت دو بارتيسيبي وتعاود نفس الجمله اللي كتبوا تما. انت علاش توافق؟ تشارك في التورنوا. اذا تكتبها وي جاكسبت دو بارتيسيبي ا ان تورنوا دو فوتبول. نشوفوا دابا الدوزيام. Une fille demande à sa maman بنت demande عقلوا على الفيرب demande. اذا انت عندك demander accepter refuser. الدروس انا جوج مخلطين ما بين ديال inviter refuser accepter و demander دونك عندنا جوج دروس. قال لك une fille demande طلبات à sa maman من الام ديالها l'autorisation
اذا هنا الدرس ديال طلب الاذن. طلبات الاذن sortir se balader تخرج تنزه se balader يعني se promener avec sa copine. بنت طلبت من امها تخرج. اذا انت لا طلبتي من امك تخرجي شنو تقولي لها؟ ماما واش نقدر نخرج؟ اذا صافي هو داك السياسيون انت كتحطي راسك في بلاصه داك البنت. قال لك واحد البنت طلبات، اذا غتجي انونسي شنو ديري؟ غديري شنو طلبات هاد البنت. يعني قال لك واحد البنت طلبات، اذا انت غتعطي الجمله اللي طلبات بها. كون قال لك واحد البنت وافقات غتعطي الجمله اللي وافقات بها. كون قال لك واحد البنت رفضات غديري نو. قال لك بنت وافقات غديري وي. قال لك بنت طلبات غديري اسكو. يعني على حسب الفيرب كديري الجمله. عندك البنت اكسبت غديري وي، بنت غوفوز غديري نو، بنت دوموند غديري اسكو. يعني هي راه قاعده هكا. يعني شنو غتقول لها؟ مامون اسكو جو بو سورتير افيك ما كوبين. هو قالك اون في دوموند طلبات، اذا طلبات شنو تقول؟ تقول مامون اسكو جو بو سورتير افيك ما كوبين. نشوفوا دابا الثالثه. Ahmed accorde à Karim la permission d'utiliser son téléphone portable. Accorde يعني عطا l'accord، يعني عطا الموافقة. باب accorder يعني s'accorder. أحمد accorde à Karim. أحمد عطا الكريم لا بيرميسيون، عطاه لوتوريزاسيون. لا بيرميسيون هي الاذن يستعمل التليفون ديالو. اذا انا لا عطيت لشي واحد التليفون شنو غنقول له؟ ها هي وي بيان سور. انا اكورد وافق. اذا شنو يقولوا له؟ وافق وي بيان سور. يعني نديروا عباره ديال الموافقه. وي بيان سور tu peux utiliser mon téléphone portable. شوفوا لا كاتريام. بسمة invite ses camarades هذيك اللي مبيناش راه دو. بسمة عرضت على سي كاماراد الأصدقاء ديالها دوك الناس ديال القسم مونجي دي كوسكوس شيزيل، ياكلوا كوسكوس معاها في الدار. انفيت عرضات عليهم. ودابا انونسي دير راسك انت هو بسمة ولا انت هي بسمة وعتعرضي على صحاباتك. اذا شنو هي الجمله اللي غتخرج من فمك باش تعرضي عليهم؟ هو كيعطيك سياسه وضعيه كيقول لك بسمة دارت، اذا انت غديري تقولي بسمة انفيت. اذا انت غتعرضي. قالك بسمة وافقات غتقولي وي. دابا قالك بسمة انفيت سي كاماراد عرضات على صحاباتها. اذا انا هي بسمة نوقف غنعرض عليهم. شنو غنقول باش نبغي نعرض على شي واحد؟ خصني نجيب عباره ديال العراضه. شنو غتقول جو فوز انفيت. كنعرض عليكم ملي كنعرض على شي واحد كنقول جو تانفيت. وما بزاف غنقول جو فوز انفيت ا مونجي دي كوسكوس شي موا ماشي شي زال، حيت هما اللي عاودوا لنا قالوا عندها. اذا دابا انا هي بسمه اللي كنهضر نقول عندي شي موا. اذا نشوفوا الاخرى اللي بقات لينا. La star décline l'invitation d'un journaliste à faire une interview. يعني واحد النجمة عرضوا عليها ولا نجم ياك، يعني ممثلة ديكلين. شنو هي ديكلين؟ غوفيزي، هي رفضات لانفيتاسيون الدعوه ديال الجورناليست واحد الصحفي افير اون انترفيو باش دير معاه لقاء صحفي. رفضات. اذا هو مشى قال لها هادي دير معايا قالت له لا. اذا شنو هي رفضات؟ تقول له لا. دونك شنو غادا تقول؟ جيمغي بيان بغيت مي ولكن جو سوي فاتيغي، ولكن انا عيانه. دونك يعني ملي كتقول جيمغي بيان بغيت ولكن يعني راك رفضتي. ملي كيقول لك ستار ديكلين يعني غوفوزي. دونك هنايا عندنا تمارين اخرين. شوفوا السؤال قال لك كومبليت بار ليكسبرسيون كي كونفيان. عطاونا واحد لي زيكسبرسيون عبارات غنعمروهم. قال لك كومبليت بار لي زيكسبرسيون كي كونفيان. العبارات اللي عطاونا هما هادو: لوبجي، لا ليتر دو دوموند دوتوريزاسيون، بوليتيس، غراتيتود. هاد العبارات هادو غنعمروهم في هاد الجمل اللي عندنا ا بي سي دي. غنعمروهم في الجمل اللي عندنا. يعني هو بحال اللي كيعطيونا بحال التعاريف ديال هاد الجمل، وحنا كل حاجه نحطوا واحد الديفينيسيون ديالها شي عنده علاقه بلا ليتر، يعني باش كتزيد تفهم. يعني هادي كيكونوا هادشي هاد لي زيكسبرسيون يقدروا يكونوا في اللونغ كيف ما كتشوفوا، كاين اللي كيحطوهم في البرودكسيون. اذا نشوفوا معايا قال لك دون اون ليتر ادمينستراتيف، في رساله اداريه، ليميتور يعني المرسل اللي كيكتب رساله، سادريس ا ان ديريكتور كيرسل للمدير، افيك كيفاش كيرسل ليه؟ باحترام، افيك بوليتيس. اذا نكتبوا بوليتيس. ثانيه بي قال لك شي حاجه هذاك كنا نمر بالنقط مالها ريسبكت كتحترم لي ريغل القوانين والقواعد دو لا لتر كونفونسيونيل. يعني القاعده ديال لا لتر كونفونسيونيل هي رساله اداريه. دونك شنو هي دي اللي كتحترم القواعد ديال رساله اداريه؟ ان لا لتر اللي كتحترم يعني هي لا لتر دو دوموند دوتوريزاسيون.
dans une lettre de remerciement هادوك بحال تعاريف انت خصك تكون فاهمهم، يعني كيعطيو هاد التمارين هادو. dans une lettre de remerciement في رسالة ديال الشكر on exprime notre كنعبروا على شنو، على الشكر ديالنا، يعني في رسالة الشكر كتعبر على gratitude. gratitude يعني كتعبر على الامتنان ديالك. بقات لنا الاخرى قال لك شي حاجه هذه مالها est un élément important dans une lettre administrative، هي عنصر مهم، يعني المرسل راه عنصر مهم، لا دات عنصر مهم. اذا هذه اللي بقات لنا لوبجي، يعني موضوع الرساله. ملي كنكتب اوبجي انفيتاسيون اوبجي، يعني لوبجي موضوع الرساله حاجه مهمه انك تكتب موضوع. شنو هو الموضوع؟ اذا لوبجي est un élément important dans une lettre administrative. لوبجي يعني الموضوع، administrative يعني رسالة إدارية، lettre administrative رسالة إدارية. دوزو دابا لتمارين آخرين عاوتاني. غومبلي لو طابلو سويفون. عندنا عاوتاني هاد الطابلو هذا ديال سيتوياسيون énoncé acte de communication، يعني énoncé acte de communication هي énoncé. نشوفو لا سيتوياسيون الأولى. ان امبلويي يعني واحد العامل خدام demande à son patron، طلب من الباترون ديالو l'autorisation de changer son bureau de travail. هاد لومبلويي شنو مالو؟ demande طلب من الباترون ديالو الاذن باش يبدل البيرو ديالو de changer son bureau. يعني الا هو طلب من المدير، انت اللي طلبتي من المدير، شنو غتقول له؟ طلب. كلمه طلب شنو المقابل ديالها؟ هي عافاك، واش نقدر. اذا انت كتطلب كتقول واش، بالفرنسي هي اسكو. وكنكمل الموضوع ديال الطلب اللي هو يبدل البيرو. اذا غنقول له اسكو جو بو شونجي مون بيرو دو طرافاي. دابا عندنا اكت دو كومونيكاسيون، عندنا لينونسي العكس. دابا عطاك هو شي واحد هضر وانت خصك تعطيه ليه وضعيه، تقول شكون هذا اللي هضر ومالو شنو بغى. شوف الجمله شنو كتقول: جو سوي ديزولي جو نو بو با الي او سينما. يعني شنو عندنا هنايا؟ عندنا شي واحد رفض، قال جو سوي ديزولي، اذا رفض. وشنو رفض؟ رفض يمشي للسينما. اذا نجي للسياسيون دو كومونيكاسيون، سياسيون غنكتبها غنقول راه شي واحد رفض يمشي للسينما، كنعاود عليه. انا عندي جو سوي ديزولي اذا رفض، اذا انا غنقول شي واحد رفض يمشي للسينما، نقدر نسميه. خصنا نديرو لها بحال الاولى، كنعطيو سميه ديال شي واحد. يعني الاولى كانت عندنا ان امبلويي طلب، دابا واحد كيعندنا نقول لنا ديزولي، اذا شي واحد رفض. غنكتب مثلا نجيب سميه من عندي سمير refuse. شنو رفض؟ قال جو نو بو با الي او سينما، جي نكتبها refuse دالي او سينما، رفض يمشي للسينما. شوفوا دابا السؤال اللي تحت منه: complète par le mot qui convient. نملا يعني هاد الجمل اللي عندنا ا بي سي دي غنعمرهم بهاد لي مو هادو: accepter انفيتي ريفوزي ريميرسي، بحال الطابلو اللي درناه قبيله. غنقرا كل جمله ونشوف واش هي كتعني ليا accepter ولا هي انفيتي ولا هي ريفوزي. يعني كيعطيكم الطرق اللي ممكن تحط بهم هاد الدرس هذا. يلا شي واحد كيقول ميرسي انفينيمون، شكرا بزاف بوغ طون انفيتاسيون، على الدعوه ديالك. اذا هنايا شنو هادي؟ شي واحد شنو كيدير؟ كيقول ميرسي. شنو كيدير؟ يعني ريميرسي، كيشكر. ضراه قال ميرسي ولكن ما قالش ميرسي شكرا على الدواء. عمشي شكرا على الدواء ولكن ما نقدرش. ما عندنا لا يوافق لا عندنا شكرا. حيت بعد مره كنقراو ميرسي بوغ لانفيتاسيون مي ولكن ما نقدرش نمشي، هذيك كتسمى رفض. ولكن دابا حنا عندنا غير ميرسي بوحدها، اذا هذه ريميرسي. شوفوا دابا عندنا بي بوركوا با، علاش لا؟ جو فو بيان جاكسبت، بغيت موافق. اذا شنو هذه؟ من بوركوا با علاش لا، يعني راك تقول راك انت اصلا موافق. اذا هذه اكسبتي. سي جو نو بو با، جو نو بو با اكسبتي سا، ما نقدرش نوافق على هادشي. اذا ملي كتقول جو نو بو با يعني شنو هذه؟ ريفوزي. اذا نكتبوا ريفوزي. دونك دابا الاخرى اللي بقات لينا شنو فيها؟ جي لونور، لي الشرف، دو فوز انفيتي، نعرض عليك ا مون مارياج. اذا هاد العباره شنو فيها؟ من كلمه دو فوز انفيتي نعرض عليك، اذا هذه راه شنو؟ انفيتاسيون، كتقول لي الشرف نعرض عليك. دونك هذه انفيتي. دونك هنا انفيتي. دابا نشوفوا تمارين اخرين، مازال عندنا بزاف ديال التمارين. دونك انا حاولت نعطيكم غير المهمين اللي كيتحطوا بزاف. دونك هنا شنو عندنا؟ قال لك طون امي كي ابيت ا ورزازات، صاحبك يعني ساكن في ورزازات، تنفيت ا فيزيتي لو سونتر لا سونتر سكولير نور. يعني داك الدرس اللي قريتوه ديال سونتر سكولير السولير، عرض عليك هاد صاحبك هذا في ورزازات، عرض عليك تزور هاد السونتر سولير نور. tu refuses au début.
رفضتي في البدايه سون انفيتاسيون، رفضتي الدعوه ديالو. هذه بحال وضعيه كيعطيو على شكل ديالوغ، انت خصك تصايب ديالوغ. قالك رفضتي سون انفيتاسيون بوي tu acceptes ensuite، ومن بعد وافقتي. كومبليت لو ديالوغ سويفون. دابا راه عطاو هنا ديالوغ وانت غير تكمل. بعد المره كيعطيو عباره اللي كيقول لك صاحبك عرض عليك ورفضتي في الاول، ولا بدل لك الوقت وافقتي في الاول. هاد الديالوغ هذا زعما باش نعطيو جميع العبارات ديال في الاول كيعرض عليك انت كتقول نو، كيولي يعاود يبدل، كتولي تعاود توافق. يعني باش كنتسموا درنا انفيتي واكسبتي وغافيزي كاملين. دونك دابا نشوفوا هاد الديالوغ هذا. اذا هو الصديق ديالك دابا كيهضر، شنو كيقول لك؟ Qu'est-ce que tu en penses? اش بان ليك de venir me rendre visite ce week-end؟ تجي تزورني هاد الويكاند. ça sera l'occasion، تكون مناسبة pour visiter باش نزورو ensemble لا سونتر، نزورو بجوجنا لا سونتر سولير نور اورزازات. وشنو عطاونا في الوضعية الفوق؟ قال لك انت راه غترفض في الاول ومن بعد غتوافق. اذا دابا هو ملي كيقول لك اش بان ليك يعني كيعرض عليك طوا، انت دابا شنو تقول له؟ هو في الوضعية قال لنا ترفض في الاول، اذا انت دابا خصك ترفض. دونك شنو تقول له؟ je m'excuse je ne peux pas te rendre visite ce week-end، ما نقدرش نزورك هاد الويكاند هذا. حيت هو في السؤال قال لك انت غيعرض لك وانت غترفض بوي غتوافق من بعد. اذا في الاول انت رفضتي. شوفوا شنو يقول لك هو. قال لك شنو قال لك دابا عاوتاني هو طون نامي الصديق ديالك؟ si ce week-end ne te convient pas، الى هاد الويكاند ما كيناسبكش tu pourrais venir pendant les prochaines vacances scolaires، تقدر تجي في العطله الجايه، العطله المدرسيه. يعني هو ولا عاود بدل لك الوقت. دابا انت غادي توافق حيت هو قال لك رفض ومن بعد قال لك وافق. دونك شنو غتقول؟ داكور cela me convient. داكور يعني واخا، سولا هادشي me convient يناسبني، حيت هو قال لك سي سو ويكاند ne te convient pas، اللي ما كانش مناسبك بدل. اذا قلت له صافي هادشي مناسبني، اذا شنو دابا؟ يعني دابا انت وافقتي. نشوفوا دابا هاد التمرين هذا. قال لك كومبليت، يعني الاستاذ كيعطيكم بزاف ديال لي تكست هكا خاويين وانت خصك تملا الفراغ بواحد العبارات كيعطيهم. شفنا الاول عبارات، نشوفوا دابا عبارات اخرين. هما هادو العبارات اللي خصني نعمر بهم. بوليتيس يعني الاحترام، لا بيرميسيون هو الاذن، لا ليتر دو دوموند دوتوريزاسيون يعني رساله ديال طلب اوتوريزاسيون اذن، ولا ليتر كونفونسيونيل رساله اداريه. ربما كلمات هكا تلقاهم معودين ولكن ماشي نفس التكست اللي هكا خاوي. اذا نشوفوا اول حاجه. دونك الاولى نديرو dans une lettre de demande d'autorisation، في رساله ديال طلب اذن on demande au destinataire، كنطلب من المرسل اليه اللي انا كنرسل له. شنو كنطلب منه؟ كنطلب منه الاذن. اذا كنطلب منه لا permission de faire quelque chose، باش ندير شي حاجه en suivant la structure، وكنحترم لا structure ديال رساله اداريه. et on s'exprime، وكنعبروا له باش باحترام avec politesse. شنو كنقولوا له مثلا vous monsieur madame veuillez، يعني كنهضروا معاه باش باحترام avec politesse. دونك هادو هما تكست، وعندنا بزاف ديال لي تكست بحال هكا كيكونوا خاويين وحنا خصنا نملؤوا الفراغ بعبارات اللي هما عندهم علاقه باش بلا لتر. دونك شوفوا دابا تمرين اخر. عاود تعطيتكم طابلو اخر ديال سيتوياسيون انونسي، جمل اخرين باش حتى اللي مازال ما فهموش ربما الاستاذ يحط لكم شي حاجه قريبه من هاد الجمل اللي حنا كنكثروا منهم. دابا شوفوا معايا هنا نبداو. عندنا انونسي هي الاولى، حنا باش ما ندوخوش نبداو بالسيتوياسيون. ان voyageur demande au chauffeur du car، طلب من الشوفور، واحد المسافر طلب من الشوفور ديال الكار لوتوريزاسيون الاذن دو مونتي ان ساك ترو لور، باش يطلع واحد الساك ثقيل. يعني مسافر طلب الاذن. ودابا انا اللي بغيت نطلب الاذن شنو غنقول؟ قلنا ديما ملي طالب الاذن غنقول اسكو، وديروا علامه استفهام يعني اسكو جو بو مونتي سو ساك، حيت انت كطلب خصك يلاه بوين دانتيروغاسيون. هنا دابا عندنا انونسي، شي واحد هضر قال جمله. شنو قال؟ مدام بوغي شونجي دو بلاص سيل فو بلي، واش نقدر نبدل بلاصتي؟ اذا شنو دار هذا طلب الاذن باش يبدل بلاصتو. دابا عندي انونسي شي واحد كيهضر، خصني نتخيل شكون اللي يكون هضر. شكون اللي يكون هضر قال نبدل بلاصه؟ يكون شي تلميذ. اذا غندير ان ليف وطلب، حيت هي الجمله شنو عندي فيها؟ بوغيج. هذاك بوغيج شنو كتعني ليا؟ هي طلب. اذا نقول واحد التلميذ طلب يبدل بلاصتو. دونك هي ديال لا phrase un élève demande l'autorisation pour changer sa place. دونك دابا عندنا تمارين اخرين. انا حاولت في الفيديو نعطيكم التمارين كلهم، خلي راسكم داركم من حتى شي حاجه، غير هي خصك تكتبوا هادشي عندكم في الدفتر وتراجعوه. دونك نشوفوا دابا السؤال 5 كيفاش يكون هاد التمرين. دونك انا قال لك دون لا ديفينيسيون، عطيني التعريف ديال
دو تيرم هذا المصطلح. يعني بالنسبه لقرينا الدرس ديال الميل، شنو هو الميل؟ يعني هو واحد الكوريي الكترونيك، سي ان كوريي الكترونيك. قرينا لا لتر، وقرينا لا كارت دانفيتاسيون، قرينا لافيش، وعندنا حتى الميل، يعني انك تصايب في الميل. ما كاينش غير يعني باش نكتب انا رساله، كاين حتى الميل. دونك الميل اللي كنكتبوه فاش في بيسي، دونك هو واحد الكوريي الكترونيك. نشوفوا دابا لون كومونيكاسيون. السؤال الاول بحال هذوك اللي عطيتكم ديال نملأ الفراغ عاوتاني، يعني بهذا نص اخر، يعني نصوص مغيره باش يكون عندكم معلومات بزاف. دونك غنملأ بهاد الكلمات هادو: لتر رساله، ريسبتور يعني مستقبل اللي هو الديستيناتير اللي كيوصلوا الرساله، ايميتور هو المرسل، ريبونس جواب، ريديج كتكتب، ايشونج تبادل. اذا نشوف الاولى لا كوريسبوندونس ايتان، المراسله. لا كوريسبوندونس هي المراسله. المراسله شنو هي؟ هي تبادل الرسائل. دونك لا كوريسبوندونس ايت ان ايشونج دو، شنو تبادل؟ شنو دو لتر، تبادل الرسائل entre deux personnes، ما بين جوج ديال لي بيرسون. شكون هو؟ يعني تبادل الرسائل ما بين جوج ديال الناس. هذيك لو اونفوا اون لتر، شكون هذا اللي كيصيفط الرساله؟ هو الديستيناتور، هو المرسل اللي كيكتب الرساله. اونفوا اون لتر لمن؟ او لمن الديستيناتير يعني الريسبتور. دونك هنايا ليميتور اونفوا اون لتر يعني لمن الريسبتور، كي سونتور اللي بالدور ديالو شنو كيدير؟ كيكتب الجواب، كيجاوبنا. غيديش لا ريبونس. ايوا نشوفوا دابا عاوتاني الطابلو. قهركم انا بهاد الطابلو، قلتو ما تتفهموش، خصكم تفهموا، يعطيكم جمل بزاف تتوضح لكم الرؤيه. ان اوفريي واحد العامل دوموند ا سون باترون، بحال الاخرى كانت امبلويي ودي عامل، طلب من الباترون ديالو لوتوريزاسيون الاذن دو شونجي داتولي، يبدل لاتولي ديالو يعني الورشه ديالو. اذا شنو يقول له؟ مسيو سيل فو بلي اسكو جو بو شونجي مون اتولي. دونك انا ما درتش اسكو، درت مسيو بويج. واش نقدر؟ حيت انا كنطلب بويج وكنطلب اسكو. بويج شونجي مون اتولي. شوفوا السيتياسيون الثانيه، قالك ان ديريكتور دون لوتوريزاسيون، عطى الاذن او زيليف للتلاميذ بور رياليزي اون فيديو سور لو كوليج. عطاهم الاذن. كيفاش زعما عطاهم الاذن؟ يعني اكسبت، وافق. وافق يصايبوا فيديو في الكوليج. اذا لا وافق المدير شنو يقول من فمه؟ لا وافق يقول لهم وي تقدروا تصايبوا، دونك يقول وي. إذن يقول وي جو فو دون، نعطيكم مون اوتوريزاسيون الإذن ديالي بور رياليزي سيت فيديو، باش تحققوا هاد، باش ديروا هاد لا فيديو هذا، باش تخرجوا هاد الفيديو هذا اتسيتيرا. دونك هنا نبقى لينا اخر تمرين عاوتاني بحال هذاك اللي عطيتكم ديال كومبليتي بار لو مون كي كونفيان، اكسبت ريفوز انفيت اوتوريزي. نشوفوا معايا سي ديفيسيل جو نو بو با، هادشي صعيب ما نقدرش. اذا هادي شنو اللي كنقول جو نو بو با ما نقدرش؟ اذا هادي غوفيزي، عرفض. شوفوا بي جي لونور دو فو كونفيي ا مون مارياج، جي لونور لي الشرف دو فو كونفيي نعرض عليك المون مارياج العرس ديالي. اذا هادي شنو؟ انفيتي كنعرض. سي جو فو بيرمي دو سورتير، نسمح ليك باش تخرج. جو فو بيرمي، عباره ديال جو فو بيرمي نسمح ليك، يعني هذه اكسبتي موافقه. وي جو سوي ديسپونيبل، غادي نكون ديسپونيبل، يعني هنا شنو؟ اكسبتي، وافقتي. تقول له واش تكون كاين ولا ليبر ولا هادي باش نمشيو نخرجوا؟ تقول له وي. دونك هنا دابا عندنا سؤال قال لك سي 3 سوليسيون، يعني عطيني 3 ديال الحلول بور بروتيجي لونفيرونمون. هذا بالنسبه لي الدروس اللي قريتهم ديال الريشوفمون كليماتيك، ديال الاحتباس الحراري. دابا قال لك تعطيني 3 ديال الحلول باش نحافظ على البيئه. دونك خصنا نكتبوا دابا 3 ديال لي سوليسيون. دونك ها هما 3 ديال لي سوليسيون. الاولى لا ريدكسيون، يعني التقليص من الغاز افيت سير، يعني من الغازات المسببه للاحتباس الحراري. الثانيه لا فلتراسيون، يعني التصفيه دي فيمي دوزين، يعني الدخان اللي كيخرج من الوزينات خصنا نصفيوه. الثالثه لوتيليزاسيون دي زينيرجي رينوفلابل، يعني نستعملوا الطاقات المتجدده بحال الانرجي سولير، يعني الطاقه الشمسيه.